صفحة البوم JSK تستقبل رئيس الجمعية سي مراد بن لكحل باش يحكي لنا شنو رايه على تأجيل المباراة هذه بعد قرار الحكم. والله كنا ننتظروا باش نلعبوا المقابله، الحكم اصر على الغاء المقابله، قال ارضية الملعب غير صالحه وتاثر على صحة وسلامه اللاعبين. وقت اللي شفنا في مقابلات اخرى كانت ارضية ميدان اكثر من هكا واسوء. على كل حال هذه ال décision اللي خذاها، ما نعرفوش تو وقتاش تلعب المقابله. شبيبة مصرة باش ما تلعب الجولة القادمة الا ما تكمل مقابلتها المتاخرة ضد الترجي، باش الفرق الكل تبدا اللعبة نفس عدد المقابلات وتكون عندها نفس الحظوظ. يعني يمكن تأجيل مقابلة الديربي إلى يوم الاثنين وتلعب الشبيبة بعد 24 ساعة، هذا قانونيا. يمكن تاجيل جولة كاملة لحين استكمال المقابلة ذي المنقوصه اللي تكمل، باش الناس كل تبدا عندها نفس عدد المقابلات، ومن بعد يتلعب الجوله، ما فماش مشكل، يعني الحلول موجوده. بارك الله فيك سي مراد، ميرسي عليك. وتو معنا السيد رياض بن نور، الناطق الرسمي للترجي الرياضي التونسي. خلينا نحاولوا باش نفضوا ال terrain من الصباح، ولكن امطار غزيرة كانت prévue من البارح. معناها les prévisions météo قالوا كونه اليوم نهار كبير معناها في تونس، امطار وبرد، وخاصة في الوسط والجنوب. هذاك اللي صار. معناها نقولوا الحمد لله، لانه فما ناس تدعي ربي باش تجيها الشتاء. احنا على الاقل ما غير لا صلاة استسقاء لا شيء، ربي راضي علينا، الحمد لله كرمنا بالشتاء، والترجي طالع خير على الجهات اللي تتنقل لها، فما شتاء ان شاء الله. سي رياض، فما تأويلات بدات في فيسبوك من تو، ما نعرفش. ايش قالوا؟ احنا عملنا شتاء؟ لا لا، مش سيبنا الكاوتشو. ما يصير الدربي مثلا الا ما تصير المقابلة هذه، شنو رايك؟ ايش دخلنا في الدربي؟ موضوع الدربي هذا موضوع ما نحكيوش فيه، اللوائح وقوانين ما تحكم ما بيناتنا، نشوفوا ايش تقول، شكون يحب وما يحبش، هذاك موضوع ما يعنيناش. معناها ال journée جاي مش تتلعب في وقتها. احنا ما يعنيناش الموضوع هذا، فما لوائح وقوانين كما يا اخي، والمباراة تتوخر في تونس هذه ماهيش اول مباراة، ولذا فما قوانين وعملنا بها في السابق، نعملوا نفس العمل اللي صار في السابق، peu importe le match qui va suivre، شكون يتوخر ماتش يقعد ماتش، ما احنا رانا كنا كان اسم المنافس. احنا كنا مستعدين باش نلعبوا اثنين وتنقلنا خميس وباش نلعبوا واحد. ربي سبحانه اليوم شاء كون المباراة هذه ما تتلعبش، الباقي الكل على الأقل والحمد لله ربي سبحانه. sinon وقالوا لعل نعرف حتى فما ناس قالوا شتاء اش عملوا لها، تحسوا هذا من باب الدعاء. يا خويا كان عملنا وربي خذا c'est que احنا ربي الحمد لله راضي علينا. عايشك.